السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي أحبائي من كل مكان. اليوم تاني حلقاتنا من قناة أندرويد العالم، وراح تكون اليوم الحلقة عن رقم وهمي. نحن نعرف انه وعدناكم انه نهكر لعبة بيانو ترانز، ولكن هالشي راح يصير ان شاء الله بالحلقة الثالثة، ولكن هالمرة راح نعمل تهكير عمل رقم وهمي ونترك الشرح لحسين عبود. ومرحبا، واليوم بدي اعملكم عمل رقم وهمي كندي. ندخل اول شي لازم يكون لكم برنامج Psiphon Sideline، سأضع لكم الروابط تحت ال description. ندخل على ال Psiphon، نكتب بدء. يطلع لكم إشارة حمراء، تستنوا تطلع إشارة زرقاء. طلعت لنا الإشارة الزرقاء، نطلع من ال Psiphon، ندخل على برنامج Sideline، نكتب. طبعا نحن عاملين كل شيء قبل، ونعمل create account، وبتكتبوا ايش ما كان، يعني اسم وايش ما كان، بتعملوا create account. بس صار معنا مشكلة بال عفوا. نكتب هذا الاسم، اي اسم تريدوا، اي اسم تريدوا، والكود هو بنحط لكم اياه تحت ال description، R 1 1 A 1 A 1، هذا هو الكود. بنحط لكم كودين تحت ال description، وانتم راح تشوفوه الان. هلا وتختاروا اي رقم بدكم اياه. وتعملوا هكذا، ونكتبوا على هاي. عفوا عفوا شباب. على ال Sideline نعمل conf. وهلا صار عنا رقم، ومبروك عليكم الرقم. وإذا بدكم تعرفوا رقمكم هذا هو هون. وشباب بدكم شي تاني اسألونا على ال comment، وبنشوفكم بالحلقة الثالثة.